السلام عليكم. نتمنى نلقاكم في احسن حال ان شاء الله. اليوم جيتكم بهذا المشروب بروسبون اللي هو شراب لمعالجه السعال والكحه للكبار والصغار. هو مكون من مواد طبيعيه اللي هي من خلاصه اوراق اللبلاب المجففه. هو خالي كذلك من السكر، خالي من الكحول، كذلك خالي من الملونات. لهذا السبب يقدروا يشربوا لنا ويستعملوا الاطفال بدون مشاكل، كذلك البالغين. هو مسيل للمخاط، مضاد للتشنج، ومخفف للسعال. يؤخذ بعد الأكل، يحرك جيدا قبل الاستعمال. بالنسبة للرضع أقل من سنة معلقة صغيرة مرتان في اليوم. الأطفال من سنة إلى 5 سنوات عندهم معلقة صغيرة 3 مرات في اليوم. الأطفال من 6 سنوات إلى 9 سنوات ملعقتان صغيرتان 3 مرات في اليوم. وبالنسبة للأطفال أكثر من 10 سنوات وكذلك البالغين ملعقتان صغيرتان أو 3 ملاعق حسب الحاجة 3 مرات في اليوم. كيدخل لنا بعد الأكل، وثمنه جد مناسب 28 درهما، ومتوفر في جميع الصيدليات. شكرا لكم.